بس بس طولت لسان يلا اسكت خلاص يسا يما ان قلت لك المره الجايه خليه يوديني مكان اخذي لساني وقصي ها وان سمعتيني انا ولا شفتيني مريتها او قلت لك بمرها قصي ريولي بعد ما تبطلون مناجر انت يما ولا بدا يلا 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 على طولت لساني يلا انت تقطع كلامي يلا لا راسي على عيني شايفك يلا يلا اشوى ما ربطناكم حق بعض من وانتم صغار كان الحين تراكضون بقصر العدل شلحق وين قطيع عمامه انا اخذ هذا لا تكفين ميت عليك انا خلصوا البنات اللي عشان اخذها لا خلصوا الريايل بالدنيا عشان شايفه وجهك انت شايفه يلا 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 انت يلا لا يما لا ترد عليه اسويها الحين صدق راسك على وجهي صدق يلا يما شوفي يما الله يا هو عر صدق استانسنا اي والله من زمان على العروس الله ان شاء الله يفرحنا بعيالنا ولا احنا على الطقطقه عاد قولوا امين يا بنات ان شاء الله نفرح فيكم وحده وحده ونشوفكم عرايس امين عاد امس عصام فاتحني بالموضوع كنا نوى صدق اي يلا بنفرح اي والله ابي افرح فيك سعادة سام قالت لي انك قمتي فيها قوم ما قصرتي لا ولو حق واد بفع عليكم الله يسعدكم ان شاء الله بالمبارك بالمبارك الله يبارك فيك